Hello, my dear students of the 6th grade of primary stage at one of the new episodes of mathematics. Today we are going to learn new lesson in mathematics, the meaning of multiplication and division of integers. النهارده معانا lesson مهم جدا هنكمل بيه الاوبريشنز اللي كنا بدأناها في الحلقة اللي فاتت. كنا خدنا الحلقة اللي فاتت adding and subtracting of two integers. النهارده هنكمل بقى عندي كمان two operations تانيين اللي هم multiplying و dividing integers. طبعا كنا خدنا في الحلقة اللي فاتت ان sum of any two positive integers لازم يطلع positive. طب ال sum of two negative هيكون negative. لو ال sum of two integers one of them is positive and the other is negative يكون ليها شكل معين. انا بعمل minus عادي جدا وبعد كده بحط sign of the bigger number numerically طبعا زي ما قلنا الحلقة اللي فاتت. النهارده بقى نتكلم مع بعض الاوبريشنز على الانتجرز. عندنا third operation اللي هي multiplying of two integers وكمان هناخد كمان dividing وهنعرف كمان البروبرتيز بتاعت المالتيبلاينج والديفايدنج للانتجرز. طبعا احنا عارفين مع بعض المالتيبلاينج ممكن ان انا اعمله using the number line وممكن ان انا اعمله عادي جدا mentally بدون اي مشكله. في بس رول محتاج ان انا ابدا اتكلم فيها قبل ما نبدا الشغل بتاع المالتيبلاينج والديفايدنج النهارده، اللي انا لو two positive integers البرودكت بتاعهم هيكون positive. تمام؟ طب لو two negative integers برضه البرودكت هيكون positive. يبقى افهم من كده لو two numbers بيكونوا positive الانسر هتكون positive. لو two numbers هيكونوا negative برضه الانسر هتكون ايه؟ هتكون positive integer. نفس الشيء لو اتكلمنا على الديفايد فنفس الرول او نفس الكونسبت بالظبط في الديفايد. يعني لو عندي two integers بيكونوا positive الديفيجن ما بينهم او الكوشنت ما بينهم هيكون positive. كمان لما اجي اتكلم على الديفيجن بتاع two integers بيكونوا negative نفس الفكره هيكون الانسر هتكون positive ايه؟ positive quantity. طب لو واحد فيهم بقى positive ونيجاتيف، لو واحد فيهم هيكون positive والتاني هيكون نيجاتيف البرودكت او الكوشنت حتى هيكون with negative sign. تمام؟ دي اهم حاجه محتاج ان انا اتكلم فيها النهارده لان بتلخبط كتير قوي لما اجي اعمل multiplying mentally طبعا لاي two integers. يبقى احنا خلينا متفقين مع بعض دلوقتي ان انا عندي اي two integers positive او negative الانسر positive سواء multiply او divide نفس الفكره. لما يكونوا one is positive والother بيكون negative فعندي حاجة مهمة جدا هنتكلم فيها ان هما هيكونوا with negative sign. طيب نتكلم مع بعض على البروبرتيز بقى المهمة جدا في المالتيبلاينج of two integers. طبعا عندي اول واحدة كانت ايه؟ نفس اللي كنا خدناه في الادينج والسبتراكتنج. the first property is called closure. يبقى نشوف كده مع بعض نقول ال properties of multiplying integers. number one طبعا عندي first one عندي closure property. closure property اللي هي ايه؟ اللي هي المultiply of any two integers هيكون برضه belong لايه؟ belong ل set of integers. بمعنى لما نقول كده مع بعض A belongs to Z وكمان B belong to Z. فلما كده اقول A multiplied B هيكون برضه belong ايه؟ belong to Z. اوكي؟ دي اسمها closure property. طيب number 2 عندي حاجة اسمها commutative property. commutative معناه ان انا هعمل exchange البوزيشن بتاعت التو نمبرز. يعني لما كده اقول مع بعض كده ان A multiply مع B هتكون equals B multiplied A. يبقى انا كده هبدل الاماكن بتاعت النمبرز. البرودكت مش هتغير. يعني لما اقول 2 times 3 هي نفسها 3 times 2 بدون اي مشكله. نمبر 3 معايا هتكلم مع بعض على حاجه اسمها the associative property.
associative اللي هي البراكتس لما يكون عندي 3 numbers وانا عايز اجيب البرودكت بتاعهم. we can use groups ان انا هعمل groups ل 2 numbers. يعني مثلا لما اقول كده A multiply B multiply C هو نفسه exactly لما يعمل هنا A multiply B multiply C. اوكي. طب نمبر 4 في بقى عندي في نمبر 4 حاجه اسمها ايه؟ حاجه اسمها multiplicative identity. multiplicative identity اللي هو ايه يا جماعه؟ اللي هو ال1. فبقول كده مع بعض ان ال1 is the multiplicative identity in A in Z. ليه قلت 1؟ عشان 1 times any number equals the same number. طيب في بقى property مهمة جدا هنأجلها شوية بس كده لحين ما نحاول ان احنا نشوف مع بعض بقى practice على الجزء بتاع ال product of two integers. يعني مثلا لو هبدأ كده مع بعض عندي property مهمة قوي او عندي questions طبعا مهمة جدا في الجزء ده. قولوا كده مع بعض يا جماعة find the result of each of the following. هنا the first one بقول 2 multiply by negative 7 2 multiply by negative 7. طبعا هنا عندي مع بعض هعمل 2 times 7 عادي جدا بدون أي مشكلة. 2 times 7 equals 14. طب when عندي the two signs are different then the negative sign will be in the answer. يبقى هنا احط مع بعض negative sign عشان تكون الانسر negative 14. طب question number 2 هنا عندي negative 3 multiplied by negative 6 نفس الكلام two quantities of the same sign. فهنا اقول مع بعض 3 times 6 which is 18 3 times 6 which is 18 و negative times negative it will be positive because the two signs are the same. Number 3 negative 5 multiply 10 we just multiply 5 times 10 which is 50 and we put negative sign in the answer. Number 4 5 multiply by 0. طبعا انا عارف ان any number multiply by 0 الانسر هتكون 0 طبعا. اوكي any number multiplied by 0 الانسر هتكون بدون اي مشكله equals 0. نكمل بعد كده هنا عندي 3 multiply 12 which is 36 وانا عندي 2 numbers بيكونوا positive sign فهنا هقول ان 3 times 12 هتكون equal 36 بدون اي نقاش. اخر حاجه هنا عندي 7 multiply by negative 9 the two signs are different فهقول 7 multiply by 9 which is 63 and we put the negative sign in the answer. اوكي طيب يبقى ده كده كان يعني just question ازاي بعمل multiply لاي two integers وازاي ان انا لما يكون two numbers positive answer شكلها عامل ايه، لما يكون two numbers negative الانسر هتكون ازاي بالظبط. طيب نيجي بقى للبروبرتي اللي كنا اجلناها وقلنا ان احنا هنناقشها دلوقتي، حاجه اسمها distribution multiplication over addition. تمام؟ يبقى property number 5 مهمه جدا بقى يا جماعه. البروبرتي دي ان بتعتمد ان بيكون جايب لي expanded form او expanded problem ويقول use the distribution property to find the answer. بمعنى طبعا انا عندي مع بعض كده لما اقول A multiply B plus B multiply C. طيب معانا مداخلة مريم من القاهرة. الو ازيك يا مريم؟ الحمد لله. عاملة ايه؟ تمام الحمد لله. مريم احنا كنا بنتناقش مع بعض دلوقتي على البروبرتيز بتاعة المالتيبليكيشن صح؟ ايوه. طب مريم لو حبيت دلوقتي اسألك مع بعض كده سؤال مهم جدا يقول مع بعض ايه؟ يلا يا مريم. complete each of the following يا مريم اهو and derive the property of multiplication. ماشي. مريم عندي the first one بتقول 5 times
space equals 5. فعايز اقول مع بعض احط السبيس ده مكانه ايه والبروبرتي دي هتكون اسمها ايه؟ معلش يا بس ممكن تقولي مسألة تاني يا مريم. 5 times space equals 5. 5 times 8. 5 times a equals 5. 5 5 times what equals 5. قدامك يا مريم اهو معايا. 5 times 1. تمام جدا. دي هتبقى اسمها المالتيبليكيتيف ايدنتيتي. برافو عليك يا مريم. طبعا يا جماعه زي ما مريم قالت مع بعض كده ان 5 times 1 هتكون equals 5. فهقول كده ان البروبرتي دي طبعا دي عشان عملت multiply by 1 فال1 ده كنت بسميه multiplicative identity. اوكي؟ تمام. شكرا ليك يا مريم على مداخلتك الجميله دي. ان شاء الله يا ريت تابعينا لغايه اخر الحلقه عشان نكمل مع بعض كمان الديفايد واحتمال كمان ناخد الباورز كمان النهارده يعني. ثانك يو ليك يا مريم. نرجع بقى يا جماعه نكمل مع بعض للجزء ده. انا كان عندي حاجه مهمه جدا اللي هي بتكلم فيها على الديستريبيوشن بروبرتي اللي هي ايه؟ لما بيكون عندي اكسباندد فورم ازاي استخدم بروبرتي جديده ان انا بدل ما اعمل ستيبس كتير اخليها ايه 1 or 2 steps. اوكي ده اللي احنا هننفذه في البروبرتي دي انا بسميها ايه distribution property. بمعنى لما نقول كده مع بعض يا جماعه يبقى اسمها distribution property. يعني say لما نقول مع بعض كده 3 multiply 5 plus 2. 3 multiply bracket 5 plus 2. عشان اجيب الانسر دي ممكن اعمل حاجه سهله جدا. اول حاجه او ممكن احلها بشكلين. الشكل الاولاني انا هعمل 5 plus 2 عادي جدا والانسر تطلع multiply by 3. السوليوشن التاني ان انا هعمل حاجه اسمها distribute. اوكي طب معانا عاصم من الجيزه. هعمل حاجه اسمها distribute. اوكي طب معانا عاصم من الجيزه. ازيك يا عاصم؟ الو ازيك يا عاصم عامل ايه؟ الحمد لله. تمام؟ عاصم دلوقتي لو انا مع بعض حابب ان انا احل السؤال اللي قدامك ده كده عاصم ب 2 methods. ايه رايك؟ هتقدر تحل معايا الشكل ده؟ يعني عندي 3 times 5 plus 2. ازاي حلها يا عاصم بشكلين؟ 3 يعني 3 ايوه باي 5 اون براكت تمام بلس ايوه 3 باي 2 ان براكت. تمام جدا. عاصم يا جماعه هنا هشتغل حاجه اسمها ديستريبيوشن. انا هعمل ال 3 اللي هو النمبر ده ديستريبيوت مره مع ال 5 ومره مع 2. فانا هعملها كده ان براكت هو كده 3 multiplied 5 واحط البلس دي in the middle كده وهعمل تاني 3 نفس ال 3 عشان ال 3 يا جماعه بتاعت ال 5 وال 2 هي common for both. تمام يبقى 3 times 2. تمام عاصم وبعدين 3 times 5 equal 15. جميل جدا. 3 times 5 هتكون equals 15. تمام 2 times 3 equal 6. جميل جدا. بعد كده هعمل 15 plus 6 equal 21. equals 21. ده كده حل. عاصم في عندك اي حل تاني للسؤال ده؟ Yes 5 plus 2 تمام equal 7 تمام and 7 plus 3 تايمز بقى مش by بلس. 3. تمام كده يا عاصم. عاصم يا جماعه استخدم بقى ميثود تاني برضه معايا ان انا هعمل اول حاجه بلس للتو نمبرز الموجودين كده معايا اللي هي 5 بلس 2 فهتبقى 7 وطبعا هنا هعمل مع بعض كده 3 فيكون عندي 3 ملتبلاي باي 7. باكد تاني جبت 7 منين؟ جاست عملت 5 بلس 2 يبقى 5 بلس 2 ايكوال 7 يبقى 3 تايمز 7 هيكون ايكوالز 21. ثانك يو ليك يا عاصم على مشاركتك في حلقه النهارده. طيب اوكي يا جماعه فدلوقتي كده مع بعض احنا عرفنا يعني الكونسبت او المينينج بتاع distribution of the integers او distribution multiplication over addition او subtraction. طيب السؤال هيجي لي بقى ازاي؟ هيجي لي expanded form ويقول use the distribution property
to simplify أو to find the result. بمعنى هيكون مثلا عندي كده question مهم جدا اللي هو say هقول مثلا 23 times 47 plus 23 times 53. We will use the distribution property to find the answer. طبعا بكل بساطة هبدأ ان انا هنا circle the common number. هعمل circle around the common number. هنا بيكون عندي 23 وانا عندي هيكون 23. تمام؟ يبقى هنا we have هو 23 as a common. طيب اوكي محمد، معانا محمد من اسكندرية. الو الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك يا محمد؟ الحمد لله يا مستر، ازي حضرتك؟ عامل ايه؟ بخير تمام؟ الحمد لله. اخبار المذاكرة ايه؟ كويس. الحمد لله كويس. الحمد لله. محمد متابعنا من اول الحلقة ولا؟ يا مستر. طيب الحمد لله. محمد النهارده انا كنت بتكلم مع بعض عن المالتيبلاينج والديفايدنج بتاع الانتيجرز، وكنا بنتكلم بالمره على الجزء بتاع البروبرتيز. تمام؟ محمد احنا عندنا بروبرتي مهمه جدا، تقريبا ما فيش اي امتحان الا موجود سؤال زي ده. use distribution property to simplify the expression. محمد عندي هنا سؤال بيقول 23 times 47 plus 23 times 53. محمد ممكن اتعامل ازاي في سؤال زي ده؟ هنشوفوا مين الكومن نمبر. ايوه. وهنحطه عليه سيركل وننزلوه تحت. تمام. بعدين هنعمل 47 بلس 53. ايوه. ونبراكتس. تمام. وهننزله 23 و47 بلس 53 equal 100. 23 times 100 equal 2300. شابو ليك يا احمد يا محمد، شكرا ليك على مشاركتك الجميله دي. اوكي. طب اوكي يا جماعه، زي ما قلنا بالظبط اهو من شويه عندي نمبر ريبيت اللي هو بيكون 23 times 47 plus 23 times 53. فطبعا هنا مع بعض زي ما قال محمد عندي 23 is a common بتكون موجوده هنا وهنا، فهقول كده مع بعض. اخدت 23 is a common ويبقى لي هنا 47. اوكي. شكرا ليك يا محمد، شكرا، ثانك يو. تمام. بلس 53 في البراكت في اخر كده البراكت معايا. بعد كده هقول 23. بعد كده هعمل بلس للتو نمبرز اللي عندي دول اللي هم 47 بلس 53 will be 100. بعد كده هعمل 23 multiply by 100 equals 2300 بدون اي مشكله. طيب يبقى انا اللي انا عملته في السؤال ده ان انا استخدمت حاجه اسمها distribution property، ان انا اخدت الكومن نمبر او الحاجه اللي repeated في الاكسبريشن كله out the bracket. تمام. خدتها once بس، وعملت بلس او ماينس للريميندر او للباقي بتاع النمبرز اللي موجوده معايا. طيب لو حبينا بقى نكمل كده مع بعض باقي الاسئله اللي موجوده معايا، اللي يعني discussion للجزء بتاع المالتيبليكيشن اوف تو انتيجرز. فقول كده مع بعض يا جماعه. كان في عندي اسئله تانية برضه على البروبرتيز بتكلم فيها لما اقول نيجاتيف 1 تايمز سبيس ايكوالز، بس كده تعديل صغير ان دي هتكون نيجاتيف 1. فطبعا هنا عندنا مع بعض نيجاتيف 1 تايمز سبيس ايكوالز نفس النمبر، فهنا هيكون الانسر هيكون ايكوالز 1 على اساس هنا مع بعض ان number doesn't change. فطبعا ال1 ده بيمثل لي حاجه اسمها multiplicative identity، نفس مين؟ نفس الكلام. في number C او letter C negative 2 times 4 equal space times negative 2. طبعا هنا واضح جدا ان النمبر اللي هيكون موجود معايا هيكون 4 لان هو بيكون missing في left side. وطبعا لما يحصل change للبوزيشن بتاع النمبرز فده انا هسميه commutative property. commutative property. اوكي. طيب letter D
لما اتكلم مع بعض كده the multiplicative identity in the multiplication operation in set of integers طبعا بيكون the whole number او يكون 1. طيب يبقى احنا كده خدنا مع بعض الجزء بتاع البروبرتيز وازاي بعمل distribution وازاي بستخدم البروبرتيز يا جماعه to find the answer. برضه بيجي لي هنا سؤال مهم جدا برضه على المالتيبليكيشن، يقول ان انا عندي برضه set of numbers multiplying مع بعض، فبيقول simplify using مين برضه using the properties of multiplication. تمام. طيب كاكزامبل يعني بيقول use the properties of multiplication of integers to find. اول حاجه هنا عندي 25 times 4 times 17. 25 times 4 times 17. طبعا اول حاجه هنا عندي we can use the associative property ان انا هعمل brackets يعني من خلال النمبرز موجوده معايا، فانا اقول كده مع بعض 25 multiply 4 multiply 17. هو ايه اللي حصل؟ عملت جروب من النمبرز اللي هم بيكونوا 25 و 4. تمام كده. ستيب نمبر 2 هبدا ان انا اعمل مالتيبلاي عادي جدا اللي هو 25 times 4 هيكون equals 100 multiply by 17. فهنا اقول مع بعض الانسر هتكون 1700. 1700. طب ستيب نمبر 2 بقى او سكند كده كويستشن معايا، بيقول برضه نفس الكلام use the multiplication of the properties of multiplication to simplify 3 times negative 5 times 6 times negative 2. طيب اول حاجه طبعا انا محتاج ان انا ارتب النمبرز دي عشان اخلي في نمبرز بحيث لما اكون multiplied مع بعض الانسر عندي هتكون فيها يعني special numbers زي مثلا 10 او 100 او 1000 والحاجه زي كده. فطبعا ممكن اعمل حاجه اسمها commute ان انا هعمل exchange للاماكن negative 5 مكان 6. تمام. بحيث ان هنا عندي هيكون equals 3 طبعا زي ما هو هيكون multiply by 6 multiply by negative 5 وفي الاخر هيكون multiply by negative 2. التبديل ده انا هسميه ايه؟ هنسميه commutative. اوكي، يبقى انا هسميه commutative property. طب ستيب نمبر 2 ان انا هبدا اشتغل ان انا اعمل جروبس للنمبرز الموجوده معايا. طبعا هنا هبدا كده اعمل يبقى 3 multiply 6 multiply another bracket negative 5 multiply negative 2. اوكي. طب 3 times 6 طبعا انا قبل ما اجيب الانسر طبعا ممكن اقول النيم بتاعي. يبقى هنا عندي we have associative property. next one 3 multiply 6 هيكون equals 18. negative 5 multiply negative 2 it will be 10. طبعا هيكون يا جماعه 10 positive، فهنا اقول 180 multiplied 10 هتكون في الاخر equals 18 sorry multiply by 10 الانسر هتكون equals 180. اوكي. طيب يبقى ده كده برضه استخدمنا فيه البروبرتيز اللي هو الكوميوتيتيف property والassociative property والclosure في الاخر ممكن ان انا to find the answer بدون اي مشكله. في بعد كده عندي سؤال كنا حليناه مع بعض من لحظات، ممكن نحاول ان احنا نحله تاني او ناخد يعني ايه practice تاني كده عليه. هنا بقول مع بعض كده find the result of each of the following in two ways. تاني find the result of each of the following in two ways زي ما كان محمد معانا وحل سؤال او فكره من الافكار دي. طبعا هبدا اقول مع بعض ان first way ان انا هعمل distribute ان 2 هتبقى multiply مع 3 و2
تاني multiply by negative 5 and collect the two results. يعني هقول له كده مع بعض ان 2 multiply by 3 plus 2 multiply by negative 2. اوكي 2 times 3 هيكون equal 6. 2 times negative 2 هتكون equals negative 4. يبقى اقول له كده plus negative 4 هتكون طبعا 6 plus negative 4 numerically هتكون equals 2. ادي فكرة. عندي the second way نفس الكلام. هقول طبعا 2 مش دعوة بيها، مفيش مشكلة خالص بالنسبة لي. multiply by هعمل plus للتو integers اللي معايا دول، هيكون 3 plus negative 2 which is 1. هقول كده مع بعض 2 times 1 في الآخر هيكون equals 2. نفس مين؟ نفس ال results in the left side. طيب بعد كده في عندي نفس الفكرة question letter B. هنا بقى المرة دي هعمل distribute from the right. هنا كان distribute from the left، ولكن هنا هعمل distribute from the right side. أعتقد نفس الفكرة يعني مش هتختلف كتير أصلا from right أو from the left. طيب دي معناها إن أنا برضه هعمل distribute negative 10 مرة multiply مع 3 نفس negative 10 another time multiply مع negative 4. أدي حاجة. الحاجة التانية إن أنا هعمل collect للتو results. شوف مع بعض هنحل السؤال ده إزاي. يبقى negative 10 multiply by 3. يبقى أقول كده negative 10 multiply by 3 اوكي plus negative 10 تاني multiply by negative 4. اوكي طب يبقى the first one negative 10 times 3 تبقى negative 30. negative 10 times negative 4 تبقى بنيجاتيف 40. طبعا collect the two results هنا معايا هيبقى negative 30 plus positive تبقى positive لأن negative times negative equals positive 40 هتكون في الآخر الانسر equals positive 10. The second way to solve this problem أنا هعمل collect ل two numbers دول 3 plus negative 4 numerically equals negative 1. اوكي multiply by negative 10 اللي هي موجودة هنا عادي جدا بدون أي مشكلة negative 10. يبقى just multiply negative by negative it will be positive. 1 times 10 هيكون equals 10. نفس مين؟ نفس الريزلت بتاعتي بدون أي مشكلة. طيب لو حبينا برضه ننتقل بعد كده لفكرة تانية اللي هي الفكرة بتاعت بقى الديفايد. هنا عندي مع بعض الديفايد للإكسبريشنز بتاعتي. يعني مثلا نقول كده مع بعض اتفقنا مع بعض يا جماعة إن الديفايد هو نفس الشغل بتاع المالتيبلاي بالظبط من حيث الرول اللي هي لو two quantities of the same sign هيكونوا positive حتى لو الاثنين كانوا negative زي ما اتفقنا في المالتيبلاي. يعني negative مثلا 5 divided negative 5 equals 1. negative 10 divided negative 2 equals 5. يبقى هعمل divide عادي جدا والانسر هتكون positive sign. تمام. طبعا 0 divided any quantity هيكون equals 0. دي طبعا احنا عارفين الكلام ده من السنين اللي فاتت. فتعالوا نحاول كده مع بعض نحل set of questions على ال divide of two integers. طبعا هنا عندي مع بعض the first one هقول negative 4 divided 4. طبعا هنا عندي positive و negative هعمل divide عادي جدا 4 divided 4 equals 1. اوكي and put negative. ليه put negative؟ علشان هنا عندي مع بعض two numbers بيكونوا واحد فيهم positive والتاني negative sign. number 2 0 divided negative 4. طبعا هقول مع بعض كده ان 0 divided by any number كان positive كان negative طبعا except 0. طبعا 0 divided any number except 0 هيكون equals 0. طب number 9 negative 48 divided by 8. طبعا هنا عندي الانسر هتكون equals negative 6.
بعد كده number 10 49 divided by negative 7. فانا عندي الانسر هتكون negative 7. تمام. negative 36 divided by negative 12 هتكون equals 3. اخر بقى حاجه معايا اللي هي 0 divided by negative 5. اتفقنا مع بعض ان 0 divided by any number او any quantity هيكون equals 0. اوكي. طيب يبقى ده برضه من ضمن الاسئله المهمه جدا اللي هي ممكن تقابلني في الجزء بتاع divide of two integers. طبعا مش محتاج بقى نتكلم على ال properties of dividing two integers لان مفيش ولا property هتكون يعني satisfied، بمعنى ان ال division is not closed. تمام. مش commutate ولا associate، وكمان مفيش حاجه اسمها division neutral. ما سمعناش حاجه اسمها كده. في حاجه اسمها multiplicative neutral element، مفيش حاجه اسمها division او dividing neutral element، مفيش طبعا الكلام ده. فافهم من كده ان مفيش ولا property ممكن انا اناقشها في الجزء بتاع ال divide of two integers. اوكي. في بعد كده بقى لو انتقلنا لليسون مهم جدا النهارده برضه، ونحاول ناخد جزء كبير فيه او ندي البيزكس بتاعته، ونحاول نكمل ان شاء الله في الحلقه اللي جايه. بتكلم في الليسون ده عن حاجه اسمها repeated multiplication. ليسون في منتهى الاهميه وهيكمل معايا في كل الجريدز السنين الجايه ان شاء الله، يعني prep 1 و prep 2 and يعني all the grades. فلازم نفهم يا جماعه الليسون ده، ولازم نفهم الرولز بتاعته. امتى بعمل بلس لحاجه اسمها باورز، امتى بعمل ماينس للباورز، وامتى لما يكون نيجاتيف مع ايفن باور ونيجاتيف مع اود باور هيكون ايه الموقف في الحالات دي. نتفاهم بس الاول كده، او نحاول ان احنا يعني نتناقش كده مع بعض في المينينج بتاع الريبيتد مالتيبليكيشن. انا قلت حاجه اسمها ريبيتد مالتيبليكيشن. تمام. يعني في اكتر من نمبر او اكتر من تو نمبرز يعني مالتيبلاينج مع بعض من نفس النمبر. يعني لما اتكلم مثلا على 2 مثلا هقول 2 times 2 times 2 times 2 times 2 for example. يعني لما اقول negative 3 مثلا repeated 4 times يبقى negative 3 times negative 3 times negative 3 times negative 3 ل 4 times. فانا بتكلم مع بعض في المينينج بتاع repeated multiplication. نشوف كده مع بعض يعني ككونسبت يعني ايه كلمه repeated multiplication، وايه هي الواي الجديده اللي انا هكتب بيها الريبيتد مالتيبليكيشن ده. طيب نقول كده مع بعض يا جماعه ان انا عندي حاجه اسمها او نمبر مثلا زي 2 multiplied 2 multiplied 2. حلو الكلام. اول حاجه هنا بشوف مع بعض 2 multiplied 2 multiplied 2 هتكون equals 2. تمام. هنا عندي بقى 2. how many times 2 is repeated 3 times. فبكتب كده 3 بشكل صغير شويه يعني up او above ال 2. تمام. طب النمبرز دي ليها اسامي. النمبر اللي هو بيكون 2 ده انا بسميه بيز، يبقى انا بسمي النمبر ده بيز. وال 3 بسميها ايه؟ بسميها باور. طب بقولها ازاي؟ بقولها كده 2 to the power 3 2 to the power 3. اتفقنا؟ طيب نفس الفكرة لما اقول كده مع بعض number وليكن نيجاتيف مثلا 3 times negative 3 times negative 3 times negative 3. طبعا هنا اقول كده مع بعض negative 3 باور كام هنا؟ باور 4، عشان هنا ده بيكون 4 times repeated 4 times. اوكي. طيب طبعا انا هنا عندي النيجاتيف 3 هنسميها البيز بتاعي. اوكي. يبقى انا هسمي كده النيجاتيف 3 ده هيكون بيز، وال4 دي هسميها ايه؟ هسميها باور. طب اقولها ازاي؟ اقولها نيجاتيف 3 to the 4th power. اوكي. او the 4th power of negative 3. اوكي كده يا جماعه.
طيب يبقى ده كده المينينج العام بتاع ال repeated multiplication، ان لما يكون عندي number repeated many times بكتبه بشكل تاني، بدل ما اقعد اكتب 2 repeated 5 times يبقى اكتب 2 times 2 times 2 times 2 times 2، لا هخليها بس 2 واحده بس، و power كام how many times 2 is repeated. فهنا بكل بساطه ده شكل تاني لل repeated multiplication، وهيكون سمبليفاي اكتر لما اجيب الانسر بتاعته using طبعا calculator، بس لازم اعدي الاول على rules لازم اكتبها علشان اجيب الانسر بعد كده in the simplest form. تمام. طيب في بقى عندي نوتس مهمه جدا وانا بشتغل على ال repeated multiplication، لازم انا اكون يعني aware بيها وعندي خلفيه مهمه جدا بالرولز دي. اول حاجه طبعا مع بعض ان any number raised to the power 1 equals نفس النمبر. يعني مثلا نقول 5 power 1 يعني 5 repeated once يبقى 5. طب لو نقول 5 power 2 يبقى 5 repeated 5 times 5. طب لو نقول 3 power 1 نفس الكلام يبقى repeated 1 times يبقى equals 3. تمام. يبقى افهم من كده ان في بقى عندي نوتس مهمه قوي. اوكي the first one ان any expression او any number او any letter raised to the power 1 هيكون نفس الانسر او نفس الفاليو. يعني مثلا لما اقول كده يا جماعه a power 1 هيكون equals a، وقياسا بقى بالكلام ده يعني 2 power 1 هيكون equals 2 power او 3 power 1 هيكون equals 3 5 power 1 equals 5 وهكذا. الجزء الثاني any number raised to the power 0 equals 1. any number raised to the power 0 equals 1. يبقى أي number بيكون عندي power 0 الانسر هتكون equals 1. الانسر هتكون equals 1. تمام. طيب number 3 if I have negative number وليكن مثلا negative a raised to the power 2. طب اشمعنى 2؟ انا قلت 2 عشان هو even number. طب عارفين مع بعض ان ال negative a power 2 it means negative a times negative a، صح كده؟ يبقى negative a times negative a، ف it means هنا معايا negative a multiply negative a عشان هيكون equals a power 2. يعني افهم من كده يا مستر لو عندي negative 2 power يعني negative 2 power 2 هتكون equals negative 2 times negative 2 فهتكون equals 2 times 2 equals 4 ونيجاتيف cancelled مع بعض. ايوه يعني افهم من كده ان الباور ده لو even we cancel the negative sign بالظبط كده. يعني لو ال 2 دي كانت 4 او 6 او 8 and so on فالنمبر في الاخر هيكون equals positive. يعني لما نقول كده مع بعض negative 5 power 4 هي نفسها بالظبط لما اقول 5 power 4 بدون اي مشكله. تمام. طيب لما اقول نيجاتيف 7 باور 6 هي نفسها بالظبط لما تكون ايكوالز كام؟ ايكوالز 7 باور 6. اوكي. طيب يبقى افهم كده ان النيجاتيف كوانتيتي with even power it will be positive هتتحول هتبقى positive. طب لو النيجاتيف بقى نمبر او النيجاتيف كوانتيتي دي هتكون مع odd power يعني مثلا كان power 3 او 5 او 7 حاجه من الحاجات دي. في الحاله دي بقى هعمل ايه؟ just ان انا we move the negative sign from inside the bracket to outside the bracket. بس هعمل تحريك او هحرك النيجاتيف ساين من جوه البراكت ل بره البراكت. يعني افهم من كده ان النمبر ستيل نيجاتيف. ايوه هيفضل نيجاتيف زي ما هو. يعني مثلا لما اقول كده مع بعض في نمبر 4
negative a power 3 هي نفسها exactly negative bracket a power 3. تمام؟ طيب لما اقول كاكزامبل يعني negative 2 power 5 هتبقى negative bracket 2 power 5. نفس الكلام لما اقول negative 3 كاكزامبل يعني negative 3 power 7 هتكون equals negative bracket 3 power 7. اوكي، فافهم من كده دي من اهم البروبرتيز موجوده عندي في الباورز يا جماعه او في الريبيت مالتيبليكيشن، اللي هي لما يكون عندي negative number raised to even power فيكون عندي الانسر هتكون positive، ونفس النيجاتيف ده لو raised ل باور تاني بس بيكون odds هيكون او الانسر هتكون ايه؟ هتكون نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف quantity. طيب خلينا بقى ناخد كده مع بعض براكتس على الجزء ده. يعني حابين ان احنا نعرض اسئله على الجزء بتاع الريبيتد مالتيبليكيشن. طيب معانا مداخله من لوجين من القاهره. لوجين ازيك؟ تمام يا مستر. عامله ايه لوجين؟ تمام كويسه. الحمد لله. لوجين انت النهارده كنت بتكلم مع بعض في اول جزء من حلقتنا على المالتيبليكيشن والديفيجن اوف ذا انتجرز، وبعد كده انتقلنا لنيو ليسن بقى جديد اول ما نسمعه في حياتنا شويه، اللي هو بتكلم فيه عن حاجه اسمها ريبيت مالتيبليكيشن او باورز. اوكي. طب لوجين we have a question بقى now. Put the suitable sign bigger than, less than or equal يا لوجين. Will you solve repeat the first one اللي هو 3 power 2 and 2 power 2 which is greater 3 power 2 or 2 power 2 يا لوجين؟ ممكن يا مستر تعيد السؤال بليز؟ لوجين انا عندي مع بعض كده 2 numbers اللي هم بيكونوا 3 power 2 و 2 power 2. اوكي، عايز اعمل compare between them which is greater، يعني مين الاكبر 3 power 2 ولا 2 power 3؟ 3 power 2. 3 power 2. 3 power 2. جميل جدا لوجين. ليه بقى؟ لان 3 power 2 يا جماعه using the repeated multiplication هتكون 3 times 3 يعني which is 9، و 2 power 3 هتكون using برضه the repeated multiplication concept تبقى 2 times 2 times 2 which is 8. طبعا شكرا لوجين، في مشكله في الكونكشن، بس طبعا لوجين قالت الاجابه صح ان هي تكون 3 power 2. عشان مع بعض يا جماعه 3 power 2 equals 9 part 2 power 3 هتكون 2 repeated triple times فتبقى 2 times 2 times 2 which is 8. طبعا واضح جدا ان 9 is bigger than 8 ف 3 power 2 is bigger than 2 power 3. طب حابين برضه نكمل مع بعض يعني questions من نفس النوع. هنا عندي negative 7 power 2 and 14. طبعا هنا عندي مع بعض negative 7 power 2 means negative 7 repeated twice، يعني negative 7 times negative 7 it will be here 49. هنا عندي في ال other side الناحية التانية هقول هنا يكون equals 14. طبعا واضح جدا ان 49 او negative 7 power 2 هتكون greater than 14. طب letter C 9 power 2 and negative 3 power 4. نفس الفكرة، يعني هعمل expand للresults هنا and then compare the results. هنقول مع بعض 9 power 2 calculative طبعا يا جماعة تكون equals 81 بدون أي مشكلة. طيب negative 3 power 4 means negative 3 repeated 4 times. يبقى negative 3 times negative 3 times negative 3 times negative 3 في الآخر الانسر هتكون equals 81. طب حد يقول لي مستر مش هنا كان في negative sign؟ أيوه كان في فعلا negative sign، بس عشان الباور even we cancel the negative sign. طيب letter D عندي برضه نفس الكلام negative 5 power 2 و negative 25 نفس الكلام. طبعا negative 25 doesn't change، مفيش أي مشكلة بالنسبة لي. وهنا عندي مع بعض negative 5 power 2
هتكون equals 25 على اساس ان النيجاتيف برضو cancelled علشان الباور بيكون even power. فجاست برضو هنا عندي 25 positive و 25 negative. طبعا واضح جدا ان 25 positive is the greater. letter E نفس الفكرة negative. طبعا يا جماعة هي دي هتكون equal يعني equal sign هنا 81 وهنا 81 فهتكون equals 80 او تكون equal sign. letter E هنا عندي مع بعض negative 6 power 2 و negative 12. طبعا negative 12 doesn't change برضه زي ما هي كده، و negative 6 بقى power 2 just ان انا هعمل negative 6 times itself، فدي هتوصل في الاخر ل 36. طبعا واضح جدا ان اي positive greater than any negative فاوصل في الاخر الى ان negative 6 all power 2 هتكون bigger than negative 12. في بعد كده letter F negative 8 power 2 و negative 4 power 3. طبعا expand يا جماعه the two results. هنا عندي negative 8 power 2 هتكون equals 64 وهنا عندي negative 4 power 3 هتكون equals negative 64. يبقى compare the two results you obtain. هنا طبعا عندي negative 64 بتكون less than 64 او هقول ان negative 8 all power 2 is greater than مين يا جماعه negative 64. letter G نفس الفكره 9 power 2 expand يا جماعه will be 81. اوكي و 2 power 3 طبعا واضح جدا انها تكون equals 8. تمام، يبقى واضح جدا يعني with comparing هنا two numbers دول ان 9 power 2 is the greater. في بعد كده عندي negative 8 power 2 و negative 5 power 2. طبعا negative 8 power 2 اوكي هتكون equals negative 8 times itself فهتكون equals 64. وهنا عندي في left side هنا او right side هنا negative 2 power 5 هتكون equals negative 32. طب ايه اللي حصل هنا؟ ليه negative وهنا ليه positive؟ علشان بكل بساطة هنا عندي النمبر ده بيكون raised ل even power والنمبر التاني ده بيكون raised ل odd power. فهنا عندي مع بعض هتكون 64 وهنا negative 32. فطبعا واضح جدا ان 64 is the greater. برضو لو جالي question تاني related اكتر للجزء بتاع الباورز ده بس هيكون في شكل arrange in an ascending order. طبعا بيكون عندي مع بعض يا جماعه يعني set of numbers كده وعايز يعمل arrange للنمبرز دي in an ascending order. فطبعا هعمل expand لكل نمبر لوحده وبعد كده في الاخر هعمل arrange accordingly the results you obtain من خلال expanding اللي انت عملته لكل واحد. say هنا عندي مع بعض اهو 3 power 2 negative 1 power 15 negative 4 power 0 negative 3 power 2 و negative 2 power 5. just يا جماعه expand لكل واحد كده. طبعا 3 power 2 هيكون equals 9. اوكي negative 1 power 15 عشان negative 1 power ده بيكون odd فيكون negative 1 زي ما هو مش هيتغير. negative 4 power 0 واتفقنا مع بعض ان اي number raised ل 0 بيكون equals 1. طيب negative 3 power 2 هيكون equals 9. negative 2 power 5 هتكون equals negative 32. بعد كده بقى compare بقى the results in an ascending. what is the smallest number هنا من النمبرز اللي انا كتبتها دي من شويه؟ طبعا هيكون negative 32 اللي هو كان الاصل بتاعه كان ايه؟ لو كان الاصل بتاعه negative 2 power 5 فاقول له كده ان the smallest one هيكون negative 2 power 5. the second in the order هيكون negative 1 power 15 يبقى negative 1 power 15. next in order هيكون 1 وهنا عندي 9 وهنا عندي كمان 9 فطبعا هكتب طبعا مع بعض يا جماعه 1 بتاعي هنا عندي. هنا اقول مع بعض negative 4 power
0. بعد كده عندي التو نمبرز دول هما 9 و9. طبعا الترتيب بالنسبه لي، فممكن عشان يعني نحاول ان احنا نخرج من المأزق ده نحط نيجاتيف هنا. تمام. وعشان يكون هنا في عندي طبعا نيجاتيف ساين. اوكي. فطبعا الترتيب طبعا هنا يختلف. هنحط طبعا هنا مع بعض يا جماعه النيجاتيف 3 باور 2 تبقى هنا، ونحط النيجاتيف 4 باور 0 هنا. اوكي يا جماعه. او ممكن خالص نخليها بوزيتيف زي ما هي عشان ما نلخبطش نفسنا. اوكي. وقول هنا مع بعض كده ايه نيجاتيف 3 all باور 2، واخر حاجه تكون 3 باور 2 بدون اي مشكله. احنا النهارده راجعنا مع بعض او خدنا مع بعض 2 lessons في منتهى الاهميه. خدنا الفيرست lesson اللي هو الجزء بتكلم فيه على ال multiplying and dividing integers، وخدنا بعد كده النهارده يعني نص الليسون بتاع ال repeated multiplication، وخدنا ازاي بجيب الانسر وعامل order ل set of numbers، وكمان عملنا compare between two numbers related لل repeated multiplication. وعرفنا عندي في rules مهمة جدا في repeated multiplication ان اي number raised to the power 0 بيكون equals 1، اي number raised to the power 1 equals the same number. قلنا مع بعض ان negative quantity raised to even هتكون equals positive number، negative quantity raised to odd power هيكون equals negative quantity. وحلينا مع بعض اسئله على الجزء ده ان شاء الله. مع بعض الحلقه الجايه نكمل الكلام ده. كده هيبقى احنا وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. Thank you for your watching this episode. Goodbye. See you soon for the next time.